عشان نجيب لك كيكه. خد يا كلونيا، هات لاخوك الصغير كيكه وتعالى من شوكولاته. طب وانا يا ماما ان شاء الله هتجيب ليا ولا ليه؟ ال5 جنيه لمين دي بقى؟ انا عايز 5 تاني. مفيش غيرها يا كلونيا ال5 جنيه دي. انت هات كيكه لاخوك، انت كبير مش صغير. بقى كده ماشي اصبري عليا. ماشي يا ماما، اجيب الكيكه واكلها اكن انا اكلتها، اكن الراجل بقى نصب عليا. ربنا يستر يا ابني، ما بحبش اصلا ابعتك انت بالذات تجيب حاجه. معنى النعمه ده اكلها كلها واديها الكيس فوق وبسرعه. مع حلو. لا بس بقى صدق بقى تاني ما عملتش حاجة كما قلتهاش. لازم هقول لها وانتوا عليا. انت يا ماما اتفضلي يا ماما الكيكة ايه؟ ايه ده يا كلونيا؟ فين الكيكه؟ ايه ده؟ ما مفيش كده. الشجر ده شكل الراجل نصب عليا يا امه. نصب عليك؟ واللي على بوقك ده ايه؟ اه يا ابن الجزمه. استني بس يا ماما. كانت بتاعتك يا حبيبي؟ معلش.